ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده الفيديو بتاعنا هوريكم ازاي تصبغوا شعركم في البيت كالمحترفين باللون الرمادي الجميل، وسهل جدا، والموضوع مش محتاج تعقيد. كل اللي هنعمله ان احنا هنسحب اللون بتاعنا، وبعد ما نسحب اللون الشعر وهنفتحه، لان لازم القاعدة تبقى فاتحة، ما تبقاش غامقة، عشان تدينا اللون اللي احنا عايزينه. يعني احنا هنعمل زي ما انتوا شايفين كده، هنجيب بودرة تشقير ونحط عليها اكسجين 30، وهنقسم الشعر الاربع اجزاء كده، وناخد حبة حبة زي ما انتوا شايفين، يعني جزء جزء كده من فوق لتحت، ونقلب الناحية التانية عشان خاطر نضمن ان البودرة بتاعة التشقير ان هي تتغلغل جوه الشعر، وناخد وما يبقاش ملطش، يعني يدينا لون واحد. احنا محتاجين يبقى اللون لون اصفر، اللي هو الاصفر الفاتح. هوريكم القاعدة اللي احنا هنشتغل عليها لازم تبقى لونها ازاي عشان تدينا اللون المطلوب او اللون الرمادي المطلوب. ونحاول نخف ايدينا كده، ونبقى نسرع على يعني على قد ما نقدر. شايفين ازاي؟ عشان كله يبقى لون واحد وما يبقاش ملطش. ونخش على جزء جزء زي ما انتوا شايفين كده، ما تخلوش حتة في الشعر ما تعملوهاش. يعني احنا قسمناها على 4 اجزاء ليه؟ عشان خاطر ما فيش حاجة تفوتنا. شايفين ازاي؟ من فوق لتحت، وتحاولي ان انت تغلغلي وما تبخليش، يعني حطي تمام عشان يبقى كله لون واحد وما يبقاش ملطش معانا. احنا كل اللي يهمنا ان القاعدة تبقى لونها فاتح، او تدي اللون الاشقر الفاتح. وهنغطيها بكيس بلاستيكي او بونيه، تمام زي ما انتوا شايفين كده، ونسيبها نص ساعة، ونرجع نبص على الشعر ونشوف. التجربة دي يا جماعة حلوة جدا، ويعني انا حبيت اشاركها معاكم عشان تستفادوا. شايفين الشعرايه بقى لونها ازاي؟ اشقر فاتح، يعني مفيش حته في الشعر كله مش محطوط فيها بودره تشقير. زي ما انتوا شايفين كده، لازم يدينا اللون الاصفر المشقر. شايفين؟ كله بقى لون واحد. اهم حاجه ما يلطش معانا، وهتحسوا ان فروه الشعر سخنه شويه، ونخلي بالنا برضو يعني ان ما يتحرقش. شايفين؟ احنا عايزين بس ندي اللون الاصفر المشقر، عشان خاطر لو احنا ما اديناش اللون ده مش هيطلع معانا اللون الرمادي المطلوب اللي احنا عايزينه. وخطوة سحب اللون دي من اهم الخطوات اللي المفروض نعملها قبل اي لون صبغة احنا عايزينه. يعني احنا لازم نسحب اللون في الاول، وناخد اللون نشتغل على قاعدة فاتحة عشان تدينا اللون المطلوب، سواء بقى رمادي، سواء اي لون انتوا عايزينه. اهم حاجة سحب اللون، واهم حاجة ما يلطش معاكم زي ما انتوا شايفين كده، ويدينا نفس اللون. وشايفين شكل الشعرة ازاي عاملة ازاي؟ ابتدت تفتحها قوي. هي بتاخد حوالي من 30 دقيقة من 30 ل 40 دقيقة. ونبتدي نطلع بقى يعني هنبتدي بقى نغسل الشعر، ونشيل منه بودرة التشقير عشان هنبتدي يعني نشتغل عليه. شايفين القاعدة بقى لونها ازاي؟ ولون الشعرة بقى ازاي؟ اصفر مشقر ازاي؟ اهو ده اللون المطلوب عشان احنا نشتغل وناخد اللون الرمادي اللي احنا عايزينه، اللون الرمادي اللي بيبقى تحفة طبعا على الوش. وعايزة اقول لكم ان اللون الرمادي طالع ترندي قوي على يعني الفترة ديت. وكمان اللون الترندي ده عاملاه الفنانة الجميلة سوسن بدر. ورقم اللون الرمادي الترندي الجميل 11.11، وهنضيف عليه اكسجين 20 عيار 20. تمام، يبقى احنا كده نركز في رقم الصبغة 11.11 واكسجين 20. تمام، وهنخلطهم مع بعض كويس جدا. وعلى فكرة يا جماعة، كل صبغة بيبقى ليها مقدار الأكسجين بتاعها. يعني في صبغة تبقى 100 ملي، بيبقى مقدار الأكسجين بتاعها 100 ملي، وفي بيبقى 150 ملي. زي ما مكتوب على العبوة من بره ضيفي، يعني ما تحاوليش ان انت تجودي من عندك، تمام، عشان تديكي اللون اللي انت عايزاه. تمام. وبعد طبعا ما صبغنا الشعر وما خليناش حته في الشعر ما صبغناهاش، يعني ناخد خصل خصل كده، بحيث ان نعمل الشعر كله ما نخليش حاجه مش معموله فيه، بحيث ان البرودكت كله يتغلغل جوه الشعر، ما يبقاش فيه شعرايه مش محطوطه فيها مش محطوطه فيها طبعا الصبغه. وهنسيبه على الشعر لمده 10 دقائق، من 10 دقائق ل 15 دقيقه على حسب ما انت عايزه اللون المطلوب بتاعك. لو احنا عايزين اللون ده بنسيبه على الشعر حوالي 10 دقائق بالظبط. وهنغسله كويس جدا،
وننشفه. شايفين ادانا اللون الرمادي الجراي الجميل. اللون ده من الالوان المميزه والطالعه كمان ترندي، حاجه يعني ولا اروع. شايفين كمان بعد ما نشفناه بقى شكله ازاي؟ اللون تحفه ولا اروع. وكمان تقدري تعمليه في البيت بكل سهولة زي المحترفين بالظبط، بس خليكي شاطرة في شوية تريكات كده لازم كده تعمليها، زي سحب اللون، زي ان انت ازاي تجيبي الارضية بتاعت لون شعرك تبقى اصفر مش قر، عشان خاطر يديكي اللون الرمادي المطلوب. اللون ده لون ترندي ملهوش حل. انا عن نفسي من عشاق الالوان الترندي. هتقدري تنفذي الالوان دي بكل سهولة في البيت زي المحترفين. مفيش حاجة يا جماعة صعبة، احنا بس اللي بنصعبها. اهم حاجه تركزي. وكمان لازم تجيبي الدرجه المطلوبه، يعني الدرجه نركز يا جماعه في الدرجه 11.11. طيب ما لقيناش رقم الصبغه اللي هي 11.11، نعمل ايه لو احنا ما لقيناهاش او ما لقيناش اللون المطلوب ديت؟ هقول لكم على بدايل تانية من خلال فيديو هنزله لكم على القناه. ما لقيناش اللون، لا، في احنا نقدر نعمل او نجيب نفس اللون ده بس بطرق تانية. تابعوني بس انتوا على القناة، وما تنسوش الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. دمتم في خير وسعادة.